Coucou les filles, salam alaikum, كي راكم؟ j'espère que راكم ملاح. je sais que ما راهيش عجبتكم هاد l'introduction كيما ما راهيش عجبتني انايا. Mais bon, avec le temps بدلوها ان شاء الله. مازلنا عاد جدد كيما قالك. l'essentiel كيما شفتوا في لو تيتر، لا فيديو تاع اليوم رايحه تكون سبيسيالمون للناس اللي راهم باغيين يجوا يعيشوا في الترك. داكوغ، مي قبل ما نبداو في لا فيديو بغيت نقول لكم باللي ماشي ليكم بلوتو مي للناس اللي راهم رايحين ينتقدوا، يقول لك ايناس علاه راكي تسهلي لهم في الامور، علاه راكي تبوسي في الناس باش تكيتي لاجيري وتجي هنايا. نو سي با الكا. دونك اللي في خاطره يعيش في الجزائر يكمل يعيش في الجزائر، اللي راه باغي يعيش تجربه جديده ويخرج من الجزائر ويشوف حاجه واحده اخرى كيما قال لك هذا الفيديو سبيسيالمون ليه. داكوغ، باش نكونوا متفاهمين دي الديبي. دونك في لا فيديو هذه غادي نبارطاجي معكم كاع لي ديتاي، ولي ديتاي اللي نهضر عليهم سي التجربه تاعي انا. عشت نعطيكم لي بون بلان باش الواحد يطيق يتحرك فاسيلمون ايتو. اول حاجه غادي نشارك معكم انا كيفاش رحت وعلاش رحت من الجزائر. بون كنت هضرت معاكم قلت لكم بلي انا في الجزائر زعما الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي، زعما لا فامي تاعي لاباس بيهم، ما يخصهم والو. مي انا رحت على جال ظروف شخصيه، جافي دي بروبليم بيرسونيل، وتاني الخدمه تاعي بوكو بلوس باسكو الخدمه في الجزائر شوفوا تخدموا تمدوا زعما كاع عندكم، مي ما يقدروش هذاك الشيء اللي تمدوه، فهمتوا؟ دونك شفت روحي بلي نمد و اون روتور جو ne recevais rien du tout. دونك على هادي ما بغيتش نقعد في الجزائر. جو مسوي ديت ايناس نخرج نشوف ايور. علاش ما اختاريتش اون اوتر ديستيناسيون؟ ما اختاريتش اون اوتر ديستيناسيون tout simplement parce que bon دبي c'était cher و j'avais pas assez de temps. ما كانش عندي الوقت باش كيما قال لك نحضر صوالحي وكلش باش نروح لدبي. وين تاني فرنسا سي امبوسيبل. انا دايوغ ما عندي حاجه في فرنسا، هذه حاجه الاولى. وتاني اللي معول يعيش في فرنسا سي فري بالك يخلصوا مليح بالك كدا، ما يطولوا بزاف لي بابي. وانا بور ما فرنسا اون سو مومون سي مور، زعما اللي يروح ما عنده ما يدير فيها. دونك جي شوازي لا تركي. علاش؟ باسكو تاني كان عندي لا لونغ ترك. انا كي كنت في الجزائر من المسلسلات وكلشي تعلمت، دونك نهضر اللغه التركيه. على هذه اللي اختاريت لا ديستيناسيون هذه وكانت سهله. درت دوموند دو فيزا في وقتي انا كانت الكترونيك، مي دروك ديري ان دوسيي وتروحي ديبوزيه نورمال. دونك البنادم اللي راه باغي يجي يعيش في الترك، اول حاجه لازم يكون عندك ان باسبور فالابل، يعني الصلاحيه تاعو مازال ما تكمل، تكون مازال طويله، بلس لو فيزا. قلت لكم ديروا دوموند دو فيزا بلس ان بيي دافيون، تشروا البيي تاعكم باش تسهلوا. داكوغ، وتقعدوا تقرعوا في النهار تاع المروح بفارغ الصبر كيما قالك. ليسونسيال شوفوا الشيرات ولا الشاشره، جو سي با انا شكون راح يشوف لا فيديو هذه، الي ديستيني ا تو الموند ولا ا توت بيرسون اللي راهي حابه تروح تعيش ان تركي. المهم نقول لكم باللي كي تشرو لو بي دافيون تاعكم ويكون عندكم اون دات بريسيز، ماذا بكم وانتوما في الجزائر تدو ان رونديفو. زعما نقولوا لا دات داريفي تاعكم لاسطنبول تكون لو 24 ولا لو 25 ولا ما باليش. اون سيمين ابري يكون عندكم هاد لو رونديفو اللي تروحوا باش تحطوا لا بابراس، ونقول لكم شنو ولا لو دوسي اللي تدوه معاكم. علاه؟ باسكو لي رونديفو عندهم بزاف بعاد، وإلا حنا الفيزا تاعنا كيما قالك يعطوك شهر في 6 شهور لا بروميير فوا. دونك الشهر هذاك ما غاديش يكفيك الرونديفو، يعطوا اون دات بزاف بعيده. دونك ديروه وانتوما في الجزائر، ما تنساوش هاد النقطه بزاف مهمه. ومن بعد ان شاء الله ما ديروا الرونديفو وتجوا لا تركي هنايا وتوصلوا لايروبور ان شاء الله كيما قال لك توصلوا ملاح، توصلوا بخير. هاد لي طاكسي اللي راكم تشوفوا فيهم ايفيتي باسكو كدابين وخيان ويزيدوا في الكونتور. دونك حرزوا رواحكم بزاف منهم. داكوغ، هادو ايفيتي. انسويت عندنا هاد لو بوس اللي يسموه الهافا ايست. هنا في تركي ولا في اسطنبول كاين هافاش وكاين هافا ايست. هافاش هذا يروح لايروبور القديم تاع صبيحه غوكتشان، وهذا الهافا ايست داروه في النوفيل ايروبور يدي لكاع المحطات. ودوك نعطيكم لا ليست تاع المحطات اللي يحبس فيهم.
هما لا عنده جو كخوا 17 ولا 19 ستاسيون ولا مانيش عارف. مي ان توكا عطيت لكم كاع لي ليست تاعهم، درت دي كابتور ديكرون وحطيتهم لكم، فيهم لي بري وفيهم كلشي داكور. وكاين واحد اخر اللي سموه الاش 2. دوك نوريه لكم. شوفوا معايا لو اش 2 هذا يدي من ميديديا كوي لايروبور جديد، ومن لايروبور جديد يجيب لهادي ميديديا كوي. علاش اختاريت لكم هاد البلاصه هادي؟ باسكو قريبه لكلش، قريبه لبيشيكتاش، قريبه لتقسيم، دايوغ قريبه لشيشلي. كاين بزاف ناس يروحوا لشيشلي، مي بون انا ما باليش نتوما وراكم رايحين اسكو عندكم الناس تجوا عندهم ولا لا. مي اختاريت لكم هاد لو بوس باسكو يلي موان شير. وكاين دي بوس كيما هذا جوغ تاع البلديه اللي يدو لبلايص واحد اخرين داكوغ. سي بلو رابيد كو الهافايست و سي موان شير عليه. الهافايست هذاك شفتو بلي في وقتي انا سي ابارتير دو 16 ليفر، يعني المحطه الرخيصه اللي يديكم ليها يديكم ليها ب 16 ليره. 16 ليره هذه سي انفيرون 45000 ولا 50000 جزائريه ابوبري. هذا يديكم ماكسيموم 7 ليرات. 7 ليرات سي ليكيفالون تاع 21000 جزائريه. شوفوا لا ديفيرونس اللي كاينه بيناتهم وانتوما تعرفوا واش تخيلوا. ودروك راح نزيد نمد لكم التوقيت تاع لو بوس هذا الاش 2 وقتاش يجي. كاين اون ابليكاسيون بعد نعطيها لكم تقول لكم تالور يكون هنا، وقتاش يديماري وكل شيء. وهذه اللي راكم تشوفوا فيها هذه تلقاوها في لايروبور. هذه الماشينه الصفراء هذه، لا ماشين هذه تشرو منها لا كارت ديستنبول وفيها كاع لي لونغ. ما تقولوش ما نفهموش التركيه ولا ما نعرفوش كيفاه نشرو. فيها انجلي، فيها فرونسي، فيها حتى العربيه. دونك تحطوا لا لونغ اللي راكم باغيينها و تدخلوا فيها دراهم قيس 6 ليرات. دوك نكتب لكم وتخرج لكم لا كارت. ومن بعد هاد لا كارت تحطوها هنايا في هاد لو كاري وتزيدوا تحطوا دراهم واحد اخرين باش تعمروها. اوكي دونك لا كارت تشروها ب 6 ليرات يعني 18000 جزائريه وتعمروا فيها 50 100 قيس اللي بغيتو. جو سي با انايا قيس 50 ليره سي 150000 تاعنا. مي نقول لكم حاجه واحده اخرى، في لايروبور ما تصرفوش دراهم بزاف باسكو راهم يبروفيتو الماكسيموم. صرفوا غير قيس 100 اورو بزاف عليكم، حتى كي تهودوا لا فيل وزيدوا صرفوا لتم باسكو تما يصرفوا لكم بان بري شباب. وما ديروش على لي بري هادو باسكو في وقتي انا 50 ليره كانت 150000 جزائريه. دوك 50 ليره جو كخوا راهي 110000 جزائريه باسكو الليره تاعهم طاحت راهي تتكركر كيما قال لك داكوغ. وهاد لا كارت هادي تعاونكم بزاف بزاف وتركبوا بيها بريسك في كاع لي مويان دو ترونسبور صوف لي تاكسي. واني قلت لكم لي تاكسي خداعين وخطيكم منهم يرحم باباكم. لا كارت كيفاش تيوتيليزوها راكم تشوفوا في ليكرون هذا تحت بلاصه اورانج هذيك تحطي فيها لا كارت وما تخافوش ما غاديش تخونكم، غادي تدي دراهم قد ما تحتاج. هذا مكان. ودروك نجو للميتروبوس سي لان دو مي فافوري كرويي موا. شوفوا الله يعطيهم الصحه ديجا غير على التخمام هذا داروا له طريق وحده ما كان لا سيركولاسيون لا والو. كاين شي ناس اللي بطونوبيلاتهم يحطوا لي فواتور باه ايفيتو سيركولاسيون ويركبوا فيه باسكو يوصلك رابيدمون ويلحق هذا حتى ل 40 ستاسيون. ايماجيني يروح من الكوتي اوروبيان حتى الكوتي ازياتيك. كيفاش تركبي؟ تحطي لا كارت اللي وريتها لكم تحطيها هنا وتركبي. كي تلحقي لا ستاسيون اللي كي رايحه لها وتخرجي غادي تلقاي هاد لي زاباري محطوطين وحده حدا وحده. هادو يرجعوا لك الصرف باسكو قلت لك باللي كاين 40 محطه. الا رحتي نتيا زوج ولا ثلاثه تاع المحطات ولا تحطي فيها لا كارت تاعك وترجع لك الصرف. قلت لك ما يخونوش. من بعد كاين ان اوتر موين اللي هو تراموي كيما تاعنا تاع وهران حمر وكلشي. هاد لو تراموي عنده بليزيور لين وكاين لا لين اللي تمشي بزاف سي دو جيفيزلي باغ ا ايمينونو ولا دو جيفيزلي باغ ا كاباتاش. وكاين تاني هذا لو مترو. لو مترو هذا تاني مليح بزاف ورخيص عليهم كاع، رخيص على الترام ورخيص على المتروبوس. وهذا المرمراي هذا تاني لان دو مي فافوري باسكو هذا هو جاي شباب وهذا هو اللي داروه يمشي تحت البحر يقطع من الاوروبيان للازياتيك. شباب بزاف. انا نبغي هذا المرمراي داكوغ. وعندك لا كارت تطيقي تركبي فيها ما في الباتو. دونك لا كارت تاع اسطنبول راني قلت لكم بلي تسهل لكم بزاف الامور اي سي موان شير باسكو هذا لي تور تاع البوسفور يديرهم ب 20 ليره 40 ليره تو
ديبون الباطو اللي تطلعوا فيه، ويدير لكم ان تور خفيفه تاع ساعه يشرح لكم ويعاود يجيبكم سي تو. وانتوما كيما قال لكم ما تسحقوش يشرح لكم باسكو فايتين في البحر. دونك هاد لي باتو تاع البلديه دايرينهم يروحوا لاسكودار، يروحوا لكاديكوي، يروحوا البيشيكتاش، يروحوا لادالار، يعني الليل دي برانسيس اي تو. دونك يسقام لكم جو 5 ليرات برك، هذا مكان سي تو. اون باس لي زوتيل. شوفوا بالنسبه للناس اللي ما عندهاش وين تروح، انا بيرسونيلمون نهار اللي جيت وصلت على 2 تاع الصباح، ما طقتش نخرج من الايروبور، قعدت تما حتى 6 تاع الصباح. وكي خرجت من الايروبور رحت في اوتيل، مالغري كان عندي صاحبتي بصح كي وصلت بكري ما بغيتش نديرونجيهم، رحت لوتيل كريت فيه 2 جور. ولو بروميير جور في الليل قيس اللي ريحت ونط وكل شيء، عيطت لصاحبتي قلت لها فوالا وين راني ورحت عندها. دونك بور لي زوتيل عندكم تريفاغو، سي ان كومباراتور دو بري، راكم عارفين كاين بوكين، كاين بليزيور سيت فيابل، بصح هذا تريفاغو ماشي ان سيت نورمال، هذا سي ان كومباراتور. فهمتوا؟ جونغ يشوف باللي لا ميم شامبر هذيك في بليزيور سيت، يدير لا كومباريزون بيناتهم ويعطيكم لو بري لو موان شير كاع. انا جو تروف كو هاد لابليكاسيون اي فيابل، وشحال من خطره نريزيرفي بها. نبقاو توجور في الناس اللي ما عندهمش وين يروحوا، ما يبغوش لي زوتيل. كاين اير بي ان بي تاع لي بيان، جونغ يبغي يكري شومبرا، يبغي يكري مش عارفه انايا دار صغيره يقعد فيها، هادي تاني سي اون ابليكاسيون سوبر فيابل. دوك نجو للديار من بعد اللي تقدموا في لا تركي، تصيبوا زعما خدمه وكل شيء. ودوك نعطيكم كاع لي ديتاي. مي كي تصيبوا خدمه ايتو تبغوا تكرو دار، هنا كاين بليزيور ابليكاسيون اللي تروحوا تكرو بيهم، باسكو قلت لكم باللي لي زاجونس ايموبيليير ما راهمش يقبلوا كاع الناس. هاد لي زابليكاسيون اللي احنا نعطيها لكم ماشي هادي اللي يجوا موراها، هادي تكري من عند ان بيرو تاع اللي يكري وكلش. باغ كونطخ هادي حريه املاك ولا اللي جايه صاحب الدار، انا هادي بور موا سي لا ميور، خير من املاك جات وخير من حريه املاك. علاش؟ باسكو الاخرين تكرو جينيرالمون من عند هادو اللي عندهم ان بيرو ومتكلفين بالكريه تاع الديور. بصح هادي صاحبين دان، علاه سماوها جوستومون صاحبين دان؟ باسكو تلقاو فيها كريه تاع السكنه من عند مولاها، ما يدخل فيها لا واحد اخر، ما كاش ان انترميديير، جو تكريها ديريكت من عند مولاها. تسقام لكم دو ان موان شير باسكو لو بيرو يدي الكوميسيون ويدي ديبوزيت. فهمتوا؟ ديبوزيتو عندهم سي كيما لا كوسيون تاعنا، تخلصيه اون كوسيون قيس شهر باه نقولوا الا نهار اللي تخرجي من الدار وما يصيب فيها حتى حاجه يرجع لك هذوك الدراهم تاوعك، والا صاب خسرتي في الدار كاش حاجه ولا يديها. فهمتوني؟ مي الكوميسيون يديها الانترميديير، يديها هذاك صاحب البيرو. باغ كونطخ الا كريتيها من عند مول السكنه ما يديش عليك كوميسيون، يدي عليك غير لا كوسيون، يدي عليك كوسيونمون، والدراهم هذوك تاع الكوميسيون يقعدوا ليك. ودروك نجو للخدمه. شوفوا الخدمه هنا في الترك قلت لكم ما تحتاج ان دبلوم ولا حاجه، ما يوجدوا ان سي في وقولوا بلي حنا رانا هنا في الترك دوبي ان ان ورانا نعاودوا في لا ريزيدونس تاعنا. خصكم تكتبوا باسكو ما يخدموش اون نوار. دونك تيليجرام هادي سي لابليكاسيون هادي ديروا فيها فرص عمل في تركيا، وراكم رايحين تلقاو الاف تاع الاعلانات في النهار. وجدوا ان سي في خفيف ودفعوه باغ واتساب ولا حاجه ويعيطوا لكم. كاين ابليكاسيون وحده اخرى تاع ايشي نورسون، هذه خاصه بالناس اللي تعرف تركيا، هي وكارير نت. هذه كارير بوان نت كيف لازم لك ان ديبلوم، هذه ماشي كيما تيليجرام ولا، لازم لك ان ديبلوم ولازم تكوني تعرفي تهضري اللغه التركيه. الا ما كانش عندك اللغه تاع التركيه ما يقبلوكش في هاد لابليكاسيون. وهاد لابليكاسيون حتى وإلا ما كانش عندك ان سي في يبوزولك دي كيستيون كاع باش يخلوك تكوني ان سي في. مليحه بزاف هادي وفيابل هاد لابليكاسيون. ودروك اهم حاجه واللي هي لو دوسيي تاع لا ريزيدونس توريستيك ولا الاقامه السياحيه. شوفوا لازم لكم ان باسبور تكون المده تاع الصلاحيه تاعو فالابل، لازم لكم ان فورمولير قلت لكم تخرجوه من هذا لو سيت اللي راني كتبته لكم، وغادي نزيد نكتبه لكم في لا باغ دانفو. لازم 4 فوتو بيومتريك، 4 صور بيومتريه. اسيورونس دو سونتي يعيطوا لها هنايا غينال سيغورتا، كي تلحقوا تعرفوا منين تخرجوها عند غوني. دوك انا ما نقدرش نشرح لكم الطريق الاخر، ماني قلت لكم
photocopie du passeport. عندكم la première page اللي فيها تصويرتكم وعندكم la page اللي كاشيو لك فيها الدخول الى تركيا اللي حطوا لك فيها الكاشي. هذيك ثاني ديري لها فوتوكوبي وتخلصي واحد لي فري يجوا في الفورمولير على حساب لاج سي ا بارتير دو 340 ولا مش عارف شحال، وعندك تخلصي لي زامبو بلس 100 ليره ولا 150 ليره تو ديبون الكارت تاع الكرا تاع الدار. هنا في الترك ما يديرولكش كارت، ما يسنيوهلكش عند النوتير، مي في الدوسي هذا يلزم يكون سيني عند النوتير. روحوا عند ان بيرو ولا هو اللي يخدمه لكم. انا ان بيرو اللي خدمه لي ب 100 ليره هذا ما كان. اي فوالا لي في هذا هو لو دوسيي. جيسبر راني حكيت لكم على كل شيء، ما نقصت عليكم حتى حاجه، عطيتكم لي زابليكاسيون، عطيت لكم لي بري، مديت لكم كل شيء، وغادي نزيد نخلي لكم لي بري في لا بار دانفو باش ما تقوليش ايناس ما عطيتينا والو. داكوغ، وإلا نسيت كاش حاجه ولا فكروني بها اون كومونتير. Ou n'oubliez pas de mettre un j'aime bien sûr. اللي ما تابوناش عاد جديد il s'abonne في لا شين تاعي، اكتيفي لا كلوش باش يوصل جديد، باسكو لا فيديو هذه ان شاء الله الا نسيت كاش حاجه معوله ندير لكم الجزء الزاوج. الا شفتكم باللي ما تفاعلتوش ما درتوليش ان جيم ما كاش لي زابوني بزاف وكلشي نو ما نحط لكمش الجزء الزاوج ونخليكم كيما هكا. داكوغ. Aïe, je vous dis à la prochaine, je vous fais de gros bisous les filles et je vous dis à très bientôt Inch'Allah. Ciao ciao. Standing in the heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold, I follow